أعزائي المتابعين، بما إني يوتيوبر عظيم ورأيي جدا مهم، فلازم تعرفوا رأيي عن اليوتيوبرز الثانيين، عشان أنا إنسان مهم جدا وأهم منك. أوكي أمزح، السبب الحقيقي هو عشان جاتني طلبات. بركاته، معكم صالح، وأنا آسف على المقدمة الخايسة اللي قلنا فيها السلام عليكم. أنا ما أدري، نسيته، بس يلا نروح نشوف من أغراضنا. طلعنا ملايين ولا طلعنا 2000؟ جيب يلا انقلع. والله هذا ما جاب له ولا الريال واحد. شباب تبغاني اشتري لكم ذي، بس يبغالي حقة المشاهير. يلا السلام عليكم. اسف شباب، كنت قاعد اساعد امي شويه، وقفت المقطع، تركت الجوال، طفى علي، اضطريت بالغصب اني اقصه. فتعرفون اذا كان واحد يسجل يبغالي يسجل من جديد وبعدين يقطع زي هذا، انا فوت ذي الحركه. الحمد لله عندي مسجل شاشه، بس مسجل شاشه ساعدني لمده 3 أشهر. والله مسجل شاشة شباب، انصحكم تحملونه، بوريكم شكله بنهاية المقطع. يعني بنزله فوق هنا ولا خلاص يعني بخلص صورة وبعدين بقص الصورة وبحطها عندنا. جهاز ذاب وطلقات بعيدة. يا الغالي علي هانك ماني ينام ينهونك. لا جيم جلادين، ذا جيم جلادين. اجل تبغون جيم جلادين؟ اخر عني اذا اتذكر شباب، والله كان معي بمباراة. اخر عني، لا اخبز وجهك. يا الغالي على هانك من قبل صونك. والله كلموهم شباب. مين قاعد يطلق؟ تونا بعدين المباراة، احمد ربكم. انا بخليه بدرع شوية. لا يشوفني. كيف طلع من وراء المباني؟ ما شاء الله. كيف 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 تحاولوا، لكن لسه واكو موت. هذا اللي بتطور بتهور بعور آلة الضرب من الآخر، ما في هندي. أنا شايل طيارة كبيرة جدا، درعتك فدرع. لو شتقن والله ياخذ الزب نز. أريك أنا، بس خلني انتظر وقف من مكاني لما أحمل لا الدب. والله لا أوريهم شباب، بحمل لا الدب وأجيكم. أقول شباب عشان تكون الحلقة ممتازة بزيادة، خلينا نكمل. شوف محمل شوي وهذا مع لا خلاص بقدم على أبو ليزر. أنا وياك أبو ليزر، تعال وراي، تعال. هاي والله مغصب على نفسه والله. والله حسبتها 900 شباب، صدقوني حسبت 900. الحين القلالي أنا لالي الدبي بلقاها ونص يا ولد. What is it? Why you many? والله تاكل طعم الخسارة يا واجه الذبانة. لا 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 ما في استسلام. لا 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 ما في استسلام. لا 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 ما في استسلام. يا أخي لو سمحت هيلا قليلا بس، علش داني إني أنا قامس وقمرين قمدي دودان دادي دونا دادي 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 دونا رومبا رومبا رومبا. يا شباب موت. ليش انا لا يحملوا انا ميت، بس اطلع من الجيم. اطلع
ظهري وقعني قدام. يا خوي هذه تفجر زر اللايك، تنزل تحت. تكفى فجر زر اللايك. إن شفت لايك واحد هنا بالمقطع أبطل لك كاميرتي دائما. إزعاج ما في إزعاج مرة، كومنتاتكم أبشر فيها مرة. بس اللي يقول لي اطلع من القناة، قفل قناتك، ما أبغى قناتك، لا تسجل مقطع. بس أنا أهم شيء عندي يعني والله شباب نصيحة مني لكم، إذا كبرتوا وصار عمركم فوق 10 سنوات، يعني صار عمركم 10 أو فوق 10 سنوات، ابدوا صووا قناة لأنكم صرتوا كبار رجاجين صرتوا. بس أنا عادة أنا رجال، بس شو لما أدري شو لا أروح عند عمي تركي، بعض الأحيان لابس فنيلة، بعض الأحيان لابس ثوب، ما أدري كيف والله ما أدري. المهمة تقع هناك في وسط المنطقة صالح الموليفي. وآخر الله ياخذ البوليس. شوف شباب يسبق تحدياتي، أعطيت كذا هيك من الورا خليته كل زق. يا زق يا تبني يا حيوان، يا تبني زق يا زق يا زق يا زق. والله شباب دفعت عنه شكلها عشان دفعت عنه. والله لا يجيناك بس بدفع. أنا بوقف هنا. شباب علي يحتاج هيل وهو ذاك قاعد يطير. لا يا زمن لا يا زمن لا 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 يا زمن لا يا زمن لا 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 يا زمن. أبشر بالفزعة اللي تجيك، أبشر بالفزعة اللي تجيك، أبشر بالفزعة اللي تجيك، اللي بتجيك. أعطيت هتشات شباب. يورون روك بي سوق بي إيسوفو دي وبم بم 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 بم. تستاهل يلا موت. شوف نص اختار جت المدافعة عنكم، جت المدافعة عنكم، جت المدافعة عنكم، جت المدافع عنكم، جاء المدافع عندكم، جاء المدافع عندكم. لا أوريكم شغلكم شغلكم. حلو تبن بالعال لو وسط التبن، والله تشوف العين حمرة ليهتدن يلزق الحيوان. ما تستاهل أي شي والله، أخلط وجهك اللي يستاهل الماء يستاهل حياة راس الذئب مهما تسوي. اللي زحف وقوي الكذاب اللي مو مسوي لي قوي خوي على راسي. والله لا تاكل أقوى هجت بالعالم لو والله لا أعطيك 40 هجات. والله لا تسكت من أجل اسكت. والله لا أوريك شغلك بجيم. والله جلالي خلاص. والله لو تبغى عيشة واجد معايا الدبي لا الكبير الدبي أحتاج الدبي شو
جانا لا لما مين انت؟ يا مو سندي شباب، لا حقي لساته ما حمل. الله ياخذ البليس عز الكوليس. الله ياخذ البليس ابو درع ما يحمل. شباب بروح بثبت الامكانيات بس عشان اكون باقي المقطع نص ساعة فبطلع من الجيم. شباب بدي اوريكم شيء بس لا هو خاصني ولا هو خاصكم. أرض الأحلام ودي ألعبها معاكم بس لا. بتقولون ألعاب زرين صح بس أنا هذه حقت أختي الصغيرة ودي ألعبها قدامكم. حقت بزرين تراها أرض الأحلام. أنا قاعد أصور فجر 55 ساعة 45 ساعة. إيش ذا التخليص بالله؟ قولوا لي اكتبوا لي بالتعليقات هذا زين تخليص شفتوه بحياتكم. ها ما أشوف أخي تصريف والله يا الهيتشات يجيك. أو الساعة 4:51 دقيقة. خلاص تو عاد تدخل 51 دقيقة. والله عز يا المطر على العلوم الكطر شطر بطر شطر بط. هذا بيجيبوا الهيتشاتات من بعيد. تحداي شباب تحداي هذا بيجيب الهيتشات من بعيد. اي بين واحد والله لو تجي أبي لو ما تجي أبي يلخ. انت والله يا العزة درك خشوما للوجي وجي عندك للماضي الخوي الباقش يعني الباكش يعني الباكش يعني الباكش يعني الباكش يعني الباكش البكش. لا تذوق طعم الخسارة وجهك يلخو صدوبي والله لا أجلد وجهك أخليك زقين على وجهك بالهيتشات. بلاد آلي دبي بس عشان يمداني هايط على وجهه. والله يانك الرفيق هزيل وهزيل. نزل رجل لالي عشان ربما تكون معضلة معضل لأنه دبي يا شولت شولة والله شباب يعني ذبحته. والله شباب كانت قتلتي الأخير. وين الدم مدماج واجد. خلنا أعطيه هيتشات كذا من بعيد. والله ما اداني شباب. لا التطوير طورت 24 ساعة والله. قاعد هذا السلاح طورته أكثر من مرة بس عشان يقول من بعيد ما يصوب زين. والله ينك البعيد. تشات موت اي زين
معك بعد 4 طلقات الله ياخذ ابو العدو. نص القمر ولا سل البكج. خلاص شباب والله كذا وصلنا. طيب ايش دخل الحين ذي؟ ايش دخلها كذكرى يعني حاطينها كذكرى. والله يا نص القمر على سل البكيج بابا بيم بي بيم باكيج بابا بابا باكيج بابا باكيج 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 باكي باكيم بوكم باكيج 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 يا باكيج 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 الباكيج باكيج الباكيج باكيج باكيج يا باكيج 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 الباكيج الباكيج. نزل لي والله خلطانة من البداية. خلاص لا تشوفون لي الدب هناك. اذبحوا ولا انتم تذبحونه؟ يا نص القمر على عيون والحمر كل يقول وين الدمر وعيوني لكم علشان تجي وتخطفه. خوي راسل البقر راسل يقول اني انا حبيب. يا ويلك يا نص القمر على من الفزع جيوش القمر والله لا تذ الخسارة. شوف شباب اسمي صالح زين مدري وشو زين والله. شوف اسرع الله يا نص القمر على عيون القمر والله أجلد القمر تاكل زقوزق على وجهها الحديد حديد وقل الحديد والله لا أخلط بأكيد أكيد ذبحوه خذوا ذبح قتلتي. والله يا نص القمر عيون البمر والله يا نص القمر على التمر على جيوش الفمر. آلي ثاني شباب آلي ثاني. والله يا نص القمر عيوني على عيون الباكيج. أنا جاهز المبرز ودايما مستعد في حالة الخطر تجد أدائي مستبيد في الست بأي حالة أفيش سالم مش معايا تبقى طب يوقف إيصالي. هذا أولهم ينذبح على عيون الباكيج باكيج يا الخوي سل المطير عندنا علوم والله لا تنجلد حتى لو انك عاجوز للفرقات تجوز والخوي معاي ما ادري وشلون لازم ننزل لازم. الحين اخوياي بيجدون جلد بس علشان ماذا؟ عشان ذبحني. يعني كنت الوحيد اللي كنت قاعد افزع له. موت انتو فريق تستاهلون فوز هنا. فأتمنى الفيديو عجبكم. لا تنسى تضغط زر اللايك تشترك في القناة تفعل جرس التنبيهات. السلام عليكم.